رابط الرئيس الأمريكي جو بايدن ارتفاع أسعار الوقود في الولايات المتحدة بقلة معروض الخام من دول أوبك وبالسعودية ويأتي ذلك في وقت تشهد فيها سواق النفط زيادة في الطلبة واعتبر الرئيس الأمريكي جو بايدن أن قيود الانتاج التي تفرضها أوبك والسعودية وراء ارتفاع أسعار الوقود مما أثار جدل واسع على تويتر وكان أبرز الرضوذ من السعوديين والعرب الذين استهزأوا بالرئيس الأمريكي جو بايدن والذي كان يفتخر بالماضي بأنه سيجعل المملكة العربية السعودية منبوذة بدر صفوق يعلق على تويتر عندما يكون حل أزمة الوقود في الولايات المتحدة بيد السعودية بتصريح بيض النفسه ستعرف من هي البلد العربية الذي يستطيع لوي يد المحططات في المنطقة بالصدي بوست على تويتر صحيفة الواشنطن بوست الديمقراطية هل كان أحد ما يظن أنه سوف يأتي يوم من الأيام يكون فيه رئيس الولايات المتحدة يتوسل الصعودية ومنظمة أوبك لزيادة الإنتاج وخفض أسعار النفط الأمريكيون الآن يدفعون ثمن حرب إدارة بايدن على النفط والسياساته الفاشلة عيسى النهاري قال بايدن اليوم إن حفظ أسعار النفط يعتمد على السعودية في إشارة صريحة إلى إخفاق إدارته في إقناع السعوديين لخفض الإنتاج وبالتالي إرضاء الأمريكيين الذين انتخبوها السياسة السعودية مرنة مع أصدقائها لكن قرارة بايدن الأولى أضرت بمصالح الرياضة فكانت هذه النتيجة خالد الغامد يعلق بالقول الخبل بايدن الذي كان يقول أن السعودية دولة منبوذة الآن لما صدم بالأمر الواقع الذي يدل على قوة السعودية العالمية صلح بخنوع واضح بطريقة حديثه أنها هي الوحيدة التي تستطيع أن تساعدنا بخفض أسعار النفط فهد بن حمد بن ماضي يقول الرئيس بايدن يقول سبيل لخفض أسعار الطاقة بدون الرجوع للسعودية من المفروض تركه للطلب العالمي حتى ولو تجاوز المئة دولار يوم أمس يتمنون إفلتنا يعتبرون الزمن تعدانا أتركوا الطاقة للطلب العالمي واستمتعوا برحلة الأسعار لحم النصر كان له رأي آخر وقال أعتقد أن المحتفين بتصريح بايدن بخصوص أزمة ارتفاع النفط وأن سببها السعودية وحلها بيد السعودية لم يقرأ المشهد بشكل صحيح وما الذي تهدف من ورائه هذه التصريحات وهو من وجهة نظري شيطانة المملكة في الإعلام لإقناع الرأي العام الأمريكي والغربي أن السعودية سبب أزمته ربما لأهداف خبيثة مستقبلية معلق الآخر بايدن في بداية انتخابه قده الغرور لعداء السعودية واليوم هو يستجدي خفض أصار النفط منها ونقول له انتظر الشتاء حتى تأتي صاغرا للرياضة عبدالله الجنيد لذلك جون كيري قادم للرياضة عبدالله الجنيد